قد جاء في بعض الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى إلى بيت أبي بكر. تقول عائشة: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في نحر الظهيرة، وليس من عادته أنه يأتي في هذا الوقت. فقال أبو بكر: ما أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا لأمر جلل. فقال عليه الصلاة والسلام لأبي بكر: إن الله قد أذن لي في الهجرة. فقال أبو بكر: الصحبة يا رسول الله. قال: الصحبة. فبكى أبو بكر رضي الله عنه من شدة الفرح. تقول عائشة: والله لأول مرة أعلم أن البكاء يكون من شدة الفرح. فانظر إلى فضيلته رضي الله عنه، كيف فرح بصحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا الفرح العظيم الذي أبكاه. فكان مع النبي عليه الصلاة والسلام في غار ثور، والمشركون يبحثون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن صاحبه، وقد جعلوا جائزة كبيرة 100 من الإبل لمن دلهم على النبي عليه الصلاة والسلام وعلى صاحبه. فأتوا إلى الغار، فقال أبو بكر: نظرت إلى أقدام المشركين على رؤوسنا ونحن في الغار. هم الآن المشركون أمام الغار لكن رافعين رؤوسهم هكذا. يقول أبو بكر للنبي عليه الصلاة والسلام: لو أن أحدهم نظر إلى قدميه هكذا لأبصرنا. فقال أبو بكر: ما ظنك باثنين الله ثالثهم. آية من آيات الله، يكون الكفار أمام الغار ولا يرونهم، رفعوا رؤوسهم. لو أن أحدهم نظر إلى موضع قدميه لرآهم في الغار. فأعماهم الله عز وجل عن رؤية النبي عليه الصلاة والسلام وأبي بكر. آية من آيات الله تعالى، إذ يقول لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا.